السلام عليكم ومرحبا بكم. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا وصفة تقليدية هماوية، طريقة ديال السفة المدفونة باللحم. غادي نشوفوها على الطريقة الصحيحة وفي نفس الوقت سهلة واقتصادية، والسر باش ما تعجنش معاك السفة كتجيك حبة مفرقة على اختها، وطريقتها كذلك سهلة، كتحمر لك الوجه قدام الضيوف ديالك، وان شاء الله غادي تنال الاعجاب ديالكم. هنا غادي نعملوها، انا عملتها في هذا الفيديو هذا باللحم، كذلك اللي حبيتو تعملوها كذلك بالدجاج حتى هي كتجي لذيذة، فبدلت غادي نديرها باللحم. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم هذه الوصفة هذه وتجربوها الطريقة هذه خطوة خطوة وتسمعوا النصائح، لان باش تنجح معاك الشعرية فضروري تتبعي الفيديو من الاول الى الاخير باش الشعرية ما تعجنش معاك. فهذا سر من الاسرار هذه الوصفة هذه. نتمنى ان شاء الله الفيديو يلاقي الاعجاب ديالكم وتجربوها، ولا بغيتو تبغوا تعرفوا الطريقة والمقادير من اول خطوة فما عليكم الا تدخلوا القناة عالم سعاد officiel، ومرحبا بالجميع.